السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير جميعا. الله يديم الأمن والأمان في ظل حكومتنا الرشيدة. أمجاد وإنجازات فخر ونواميس، أفعال للتاريخ والمجد عنوان. يوم بدينا نسس الحكم تأسيس سيرة من محمد بن سعود للآن، ملاحم تشهد فعول القرانيس، عزم وحزم واصرار وعزوم شجعان، بعد صدفها في زمنها عواكيس، شامت لبو تركي وتوحيدها حان، حامي يحماها عن شوايب وتدنيس، معزي اللي عمها امن وامان، وحد قبايلها على الخيل والعيس، عبد العزيز الفيصلي عالي الشان، من الهفوف الحد جده بتقييس، وطريف شيدها لي حد نجران، ما حول رايتنا مهونه وتنكيس، رايتها للتوحيد في عهد سلمان. السلام عليكم.